هنايا هي اللهجة déjà à la base تعجبني، حلوه، و راني كيما حنا نقولوا في قلب وهران، donc لو كان نغلط شوية نبدا نقاقي ولا يبدا يقول حبسي كيما راكي، هذه لازم تقوليها هكا، ما تقوليهاش هكا. donc je suis entourée avec des collègues qui sont d'Oran ويعاونوني بزاف في اللهجه، وانا ما جاتنيش يعني ما جاتنيش صعيبة كيما في بابور اللوح. اسبوع من قبل وانا غير نتدرب على اللهجه، عفوا في ولاد الحلال، كنت ندرب على اللهجة بزاف، ومع محمد اللي عاوني، هيفا رحيم تاني عاونتني بزاف بزاف، نوجه لها تحيه. et puis voilà، يعني شوفي انا يعني نحب كامل اللهجات، هي il suffit برك تدربي عليها وتكوني voilà تحبيها.